عزيزي المشاهد، خلينا ننزل أرض الواقع شوية وأقول لك إن الدنيا صعبة. هتلاقي فيها خسائر وهزائم متتالية جدا. لو أنت كنت متوقع إن الدنيا دي هتبقى سهلة وبسيطة وجميلة فأنت واهم وغلطان. خلينا نكون واقعيين. ما تبقاش أناني، ما تبقاش عايز بس تحصل على اللحظات الحلوة الجميلة وبتنكر وبتهمل اللحظات السلبية الوحشة. الإنسان الذكي والقوي اللي لما بياخد القلم على وشه من الدنيا بيبدأ ينفض التراب اللي عليه ويقوم تاني. رسالتي ليك مهما عصفت بيك الحياة ومهما لقيت أيام صعبة لازم تعرف كويس إن في بصيص من الأمل منتظر منك إنك تفتش وتبحث عنه. الناس نوعين، ناس بتستسلم وناس بتكمل وبتنتصر. خليك من الناس التانية. دايما في كل لحظة سلبية في حياتك اعرف كويس إن أنت كان لازم تشوف الأيام الوحشة عشان لما تيجي الأيام الحلوة يبقى ليها طعم وليها قيمة، وإن الأيام الحلوة اللي كانت موجودة في حياتنا طول الوقت صدقني حياتك لن يبقى ليها معنى إطلاقا. الله ما عليك. تبطلش تحلم الله عليك. وما تبطلش تحاول. الله عليك. انا عاوز اقول ان الطاقه الايجابيه اللي طالعه منك يا دكتور أشكرك. ابراهيم أشكرك. جميله قوي. اولا هي مريحه للنفس